السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة. اليوم أقدم لكم موقع كريبتو LTD للرقم الإنترنت. هذا الموقع لديه واجهة مميزة ويعمل على التريدينج، كريبتو تريدينج. وهنا في واجهة الموقع هنا السيرتيفيكيت الخاصة بالموقع، يمكنك تحميلها عن طريق الPDF. وهنا آخر المستثمرين، قائمة المستثمرين وقائمة الذين سحبوا من هذا الموقع. وهنا يمكنك أن ترى هنا الخطط الربحية. هناك 4 خطط ربحية، والحد الأدنى للاستثمار في هذا الموقع 20 دولار. 20 دولار الحد الأدنى للاستثمار. طرق الاستثمار في هذا الموقع عن طريق البيفكس ماني لم يعد يوجد. هناك البيتكوين، الإيثيريوم، وكما ترون هنا عندما في الخطط الربحية، عندما تريد أن تستثمر ستجد إيباي كور، بيتكوين، إيثيريوم، والبيتكوين كاش. هذه هي طرق الاستثمار في هذا الموقع. هناك الخطة الأولى تربح الحد الأقصى في هذه الخطة 40% يوميا لمدة 10 أيام. الجميل في هذا الموقع لديه خطط ربحية قصيرة المدى، ليست لديها 20 يوم أو 30 يوم، هناك 10 أيام فقط وتنتهي الخطة. الخطة الأولى مقسمة على 6 خطط فرعية. الخطة الأولى الفرعية ابتداء من 20 دولار والحد الأقصى 2000 دولار. تربح تأشير 11% يوميا لمدة 10 أيام، أي ربح 10% على 100% خاصة. وهنا الخطة الفرعية الثانية ابتداء من 2001 إلى 3000 دولار، 15% يوميا لمدة 10 أيام. والخطة الثالثة 3001 إلى 5000 دولار ب20% يوميا لمدة 10 أيام. و5001 إلى 8000 دولار 25% يوميا لمدة 10 أيام. وهنا 8001 إلى 12000 دولار 30% يوميا لمدة 10 أيام. وهكذا 12001 إلى 50000 دولار 40% يوميا. هذه هي الخطة الأولى. الخطة الثانية تربح أيضا يوميا ربح يومي 20% يوميا لمدة 10 أيام. الخطط الفرعية أيضا ابتداء من 20 دولار وتربح 1%. الخطة الأولى الفرعية 1% يوميا، 1% يوميا، 1% يوميا لمدة 10 أيام. 10 أيام أي نفس طريقة الخطة الأولى، أي تأتيك 110%. مثلا إذا استثمرت 20 دولار تأتيك 2 دولار ربح صافي بعد 10 أيام. وهكذا إذا استثمرت مبلغ جيد يمكنك أن تربح جيدا من هذا الموقع. وهنا الخطط كما ترون. الخطة الثانية 2.5% يوميا لمدة 10 أيام، وهكذا إلى 20%. 20% مبلغ كبير، 20,000 واحد. مع يجب توخي الحذر لأن هناك هاي ريسك بيج انفست. إذا استثمرت مبلغ كبير جدا فهناك مخاطرة كبيرة جدا في هذا الموقع. استثمر مبلغ مناسب لك، حتى في حالة الخسارة لا يكون هناك أي مشكل بالنسبة إليك. الموقع يظهر بأنه جيد ويعمل منذ 111 يوم، تقريبا اقترب من 4 أشهر وهو يعمل. والموقع لصاحب هذا الموقع من طرف إنجليزي صاحب الموقع، والسحب فوري، ليس هناك تأخير في السحب. وهنا الصعوبات الأعضاء. هناك تعليقات إيجابية عن هذا الموقع، العديد من التعليقات إيجابية، 190 تعليق سلب، 190 تعليق إيجابي عفوا. وهناك العديد من المواقع تؤكد بأن الموقع paying يدفع للأعضاء. عديد المواقع تؤكد ذلك كما ترون. هناك عديد المواقع
هذا هو عديد المواقع تؤكد أن الموقع paying يدفع للأعضاء. عديد المواقع كما ترون. هذا هو الموقع. وطريقة التسجيل في الموقع بسيطة للغاية. تعمل الاسم الشخصي والعائلي هنا، اليوزر نيم، الباسورد، وتؤكد الباسورد، تعمل هنا حساب الإيبايكور إذا أردت الاستثمار والسحب عن طريق الإيبايكور، الأدرس البيتكوين إذا أردت العمل بها، أثيريوم، بيتكوين كاش. هذا هو. وتعمل هنا الإيميل وتؤكد الإيميل، وتعمل هنا سؤال سري وتعمل جواب سري، وتعمل هنا توافق على الشروط الخاصة بالموقع، وتعمل هنا الكابتشا، ثم تعمل روجست وتدخل إلى واجهة الموقع بطريقة بسيطة للغاية. وهنا الشركات التي تحمي هذا الموقع من الهاكرز أو شيء من هذا القبيل. هناك العديد، النورتون ديجي سيرش وسيكرتري تروست. أو هناك آه، البرامج الحماية الخاصة بالموقع حتى لا يتعرض للقرصنة أو شيء من القبيل. هذا هو. وهنا العديد، هنا قائمة هناك 1862 شخص أونلاين في هذا الموقع حاليا كما ترون. العديد يعملون على هذا الموقع، وهناك مستثمرون كثر وصعوبات أيضا كبيرة جدا من هذا الموقع. هذا هو الموقع. موقع يظهر بأنه جيد. مع كما هي نصيحتي لكم دائما، استثمروا فقط مبلغ مناسب لكم. هناك من يناسبه 20 دولار، وهناك من يناسبه 500 دولار على حسب إمكانياتك المادية والمبلغ الذي تستثمر به. لا يجب أن يكون مبلغ تندم على خسارته. حتى في حالة خسارة، وأي شيء فيه ربح أو خسارة، التجارة، العمل في الإنترنت، أي مجال فيه ربح وخسارة، يجب أن تتحرى جيدا وهكذا. وهناك العديد المواقع الأخرى شرحتها، يمكنكم الاطلاع عليها. من يريد أن يعمل على هذا الموقع فليعمل عليه. فقط يجب أن لا تستثمر مبلغ كبير جدا، لأنه قد يكون هناك مشاكل في السحب أو شيء من القبيل. استثمر فقط مبلغ مناسب لك، ليس بمبلغ كبير جدا. وهناك مواقع أخرى شرحتها: زيتبال، زيبلين، كار، ألبيت، بروكسيماويت، كوانايس، روبوكودر. ستجدون الشروحات في القناة. من يريد أن يعمل على هذه المواقع: فينيس مينينج وبلاك كرايبتو مينينج. هناك مواقع جراند بروفيت وتوب أنكوم. وهذا هو الموقع. في قائمة التوب يوجد موقع كرايبتو LTD في قائمة التوب. هناك هذا الموقع حاليا بينج ويعمل منذ 111 يوم، تقريبا 4 أشهر. وهذا هو الموقع. أتمنى أن يعجبكم وأتمنى أن تربحوا منه. والرابط التسجيل أسفل الفيديو من يريد التسجيل. وطريقة التسجيل مثلا إذا أردت عمل هذه الخطة وتعمل مثلا 20 دولار أو 50 دولار، مثلا 50 دولار، هكذا 50 دولار مثلا. عفوا، إذا أردنا عمل مثلا 50 دولار مثلا عن طريق البيتكوين، نعمل هكذا. وهنا اخترنا الخانة الأولى، الخطة الأولى، ونعمل سبند هكذا عن طريق البيتكوين كما ترون. هنا مثلا كما قلنا، هنا مثلا 50 دولار عن طريق البيتكوين، ونعمل هذه الخطة ثم نعمل سبند. sorry you can deposit not less than 200 دولار which selecting order. هذه الخطة الأولى. هنا تأكدنا بأن الخطة الأولى الحد الأدنى للاستثمار 20 دولار والحد أقصى 5000 دولار. هذه الخطة الأولى خاصة بالإيبايكو، خاصة
بهذا طريقة الدفع عن طريق الإيبايكو. إذا عملنا مثلا في هذه الخطة الإيبايكور واخترنا مثلا 500 دولار سيوافقون هكذا، وافقوا على الاستثمار في هذه الخطة. البيتكوين لا، البيتكوين من يريد الاستثمار في البيتكوين يجب أن يدخل إلى الخطة الثانية. الخطة الثانية يمكنك أن تستثمر عن طريق البيتكوين كاش، الإيثيريوم، لكن أن تستثمر حد أدنى للاستثمار في هذه الخطة 200 دولار. 200 دولار حد أدنى للاستثمار. الخطة الثالثة الحد أدنى للسحب. هو شراء 0.05 دولار، حد أدنى بسيط للغاية، وماكسيموم هو شراء انليميت. يمكنك أن تسحب أي مبلغ في الخطة الثالثة عن طريق الإيبايكور. هذه الخطة الثالثة أيضا خاصة بالإيبايكور. والخطة الرابعة هناك البيتكوين والبيتكوين كاش والإيثيريوم. هناك الحد أدنى للاستثمار في هذه الخطة. هذه الخطة الحد الأدنى للسحب أظن 100 دولار، لأن هناك الحد الأدنى للاستثمار 15,000 دولار. الحد الأدنى للاستثمار في هذه الخطة هو 100 دولار. 100 دولار حد أدنى للاستثمار. هذا هو الموقع، أتمنى أن يعجبكم وأتمنى أن تربحوا منه، وإلى موقع ربحي آخر إن شاء الله. ولا تنسوا الاشتراك في القناة مع لايك للتشجيع. إلى اللقاء.